وأخيرا وصل الوحش. طبعا هذا الجهاز أنا كنت أستناه من وقت طويل الصراحة، لأنه اشتريته بفترة العيد وتأخر شوي الشحن علي. السبب الرئيسي لشراء هذا الجهاز هو أني بدأت بتأليف كتاب عن التصميم الداخلي. حياخذ مني شوية وقت، يعني ممكن يقعد له سنة بالراحة، لكن بدأت فيه. اخترت هذا الجهاز عشان أعمل كل السكتشات اللي موجودة في الكتاب. الأسلاك اللي إجت معه سلك الباور وسلك اليو اس بي والمحول وستاند للقلم وسلك الاتش دي ام اي، وطبعا الشاشة نفسها. طبعا الخطة كانت اني اشتري جهاز قبل هذا كان اسمه اكس بي بن برو 22 ار، لكن لما طلبته الجمارك الأردنية رفضت لسبب ما بعرفه. جارمن بي دي 2200. الشاشة بتتميز بأنك بتقدر تغير زوايا الستاند تبعها، معها الكف الخاص لشاشات الرسم. طبعا الشاشة أنيقة، فيها كبسات شورت كات زي ما حكينا، بس مشكلتها الوحيدة انها بتحتاج لثلاث منافذ، اليو اس بي والباور والاتش دي ام اي. شاشة الاكس بي بن كانت بتحتاج فقط لمخرج واحد اللي هو اليو اس بي تايب سي، بالاضافة لانها كانت تخرج في جي اي اللي هو المخرج تبع الشاشة، وفيها منفذين يو اس بي. طبعا زبطنا الامور، شغلنا الشاشة ونزلنا التعريف وجربت فيها بعض السكتشات اللي راح استعرضها معكم كمان شوي.